السلام عليكم خوتي، عدنا والعود احمد. تحياتي لكم جميعا. اليوم بغينا نهضروا في الموضوع ديال عقود العمل، ولكن بغينا نهضروا على الناس اللي déjà خداو ال contrat وغادي يجيو. ونقصي علينا شوية القرقيب عافاك، انا كنصوروا في الكوزينة خوتي، سمحوا لي. نحن في الكوزينة هاد الناس اللي جاو هاد البرد ما كاين غير الصريط. كاش السريط المريض، ما كاين لا خدمة لا الرماق. تخلعي علينا الناس ديال هاد البرد غير الصريط والمريض وتخشى تحت شي manteau ولبس مزيان. تيدوز هاد الشهر، شهر جوج، ياك؟ قلت لهم انا من شحال هادي. واحد البرد اخوتي راه الجنة. اللي جا في شهر واحد وفي شهر جوج راه بغا يدي حشي ديال التكرفيس. الدراري بغاو ولكن اللي جا في يلعبوا. شهر ربعة هذاك 4 شهر 4 زوينة ابريل. لان اوروبا هي فاصلة. معروفة بالبرد. المهم ندخلوا في الموضوع. الموضوع ديالنا هو بغينا نعطيو نصائح للناس اللي بحكم التجربة ديالنا وبحكم هذا، الناس اللي دخلوا والناس اللي باقي ما دخلوا والناس اللي كاينين هنا، يعني كيستقبلوا الناس او كيعاونوهم او لا كي هذا. بزاف ديال الناس كيتصلوا بيا بصراحه، يعني كيبقاو فيك، لان كيقول لك انا، الناس يتصلوا بيا كيقول لك انا جيت دابا شهرين هادي، خدمت 4 ايام ولا 5 ايام وجايب contrat. يعني اش من contrat هادي؟ جاي انت وخدمتي 5 ايام ولا 4 ايام شهرين هادي، يعني لا حول، ما تفهمش. بغيت تقول ليه جيتي تعطيه شي حاجه، يقول لك شي واحد راك حرشتي عليا ولا درتي ليا ولا شي حاجه، يعني كتحط في واحد الموقف. المهم باش ما نطولوش، ندخلوا دغيا في الموضوع باش ما يكونش طويل. قلت لكم الناس كاين عاوتاني اللي جا هنا وما عرف كاع هو شنو هي هاد ال contrat ولا كيفاش ولا اش خصو يدير ولا ما عاطينو كاع راس الخيط. يعني جا ما عرف حتى شكون هو هاد ال patron، ما عرف غير السمية راها في اسمه صافي. اي تقرينا الناس باش نركزوا على داكشي بغينا نقولوا للناس. وهاد البرد كتجيك الغمة في لا اله الا الله وصافي. المهم ديروا j'aime باش يطلع الفيديو، باش الناس تشاركوا مع صحابكم وتعم الفائدة الى غير ذلك. المهم انا الحاجة الاولى اللي بغيت الناس يديروا هو ينسقوا مزيان مع الشخص اللي دافع عليهم، او لا عمو ولا خو ولا ولد عمو ولا ولد خالته ولا الشخص يعني اللي متوسط ليه، باش يوجد ليه شي وريقات قبل ما يوصل، او لا الا كان يوصل. وسكتنا صاحبي او البرد. اسكت، راه كنديرو فيديو. واش عارفوا صاحبي. بعدا الدراري الصغار مساكن يحبوا في الدار في هاد البرد. ايوا راه البرد فين بغا يمشي؟ ديما كيديروا sport ولا شي حاجه، ما كاين فين يمشي. قلنا لهم يخرجوا يديروا شوية الرياضه. راه واه غير يخرجوا واحد الدقيقة قال لك كاين البرد، الموت الجنب. ايوا اليوم زايد البرد عاوتاني شويه، اليوم غدا زايد البرد واحد شويه. المهم كما قلت لكم اخوتي، حاولوا ينسقوا مزيان باش ما يضيعش شي حد في ال contrat ديالو. راه الطاليان راه الا ما كانت الامور مريقله ومشى معاك ال patron وقاد معاك ال contrat ودفع لك شهادة السكنة ودفع لك المسائل كلها هي هذيك مزيانه، راه هذيك ال contrat كتضيع، كتولي هنايا بحال الحراك. اذا ردوا بالكم اخوتي. داك السيد اتصل بيا قال لي ودي انا ما عارفه شنو كاين، الناس مسمو قالوا لي كلشي يكون هاني يكون هاني. قلت له واش سينيتي شي contrat، واش درتي شي حاجه؟ قال لك ما درت حتى شي حاجة شهرين هادي. يعني صافي اش باقي كتقول ليه؟ ما طلع عندي ما نقول. وهو القانون كيصيفط لك، الناس اللي عارفين هذا الشيء هذا، راه كيجيك واحد الايميل من ال prefettura كيقول لك كي يوصل السيد هنايا قبل ما يرقل 3 8 ايام خصك تعمر واحد الايميل وتصيفط فيه شي وريقات. المهم راه كلشي كيوصلوا هاد الايميل هذا، كلشي كيوصلهم في ال PEC. اي واحد دافع لشي واحد كيوصلوا هاد ال PEC هذا، كيقول له اشنو هما الاوراق اللي كتوجد. اذا قولوا لصحابكم ال PEC اللي جاك، يعني واش الورقات كلشي موجوده، واش كلشي، واش دفعتي الايميل. يعني سولوا على روسكم باللي واش دفع لك الايميل لل prefettura، لهنا ضروري باش ملي كيدفعوا لك في هذاك الايميل كيجيك rendez-vous باش تمشي انت وال patron ديالك تسينو هذاك ال contrat وتقادوا المسائل وكتمشي تدفع. في البوسطه باش تشد ال reçu ديالك. يعني هذه هي المراحل اللي كاينين ملي كيوصل الانسان هنا. اذا حاولوا، حيت كاين دوك اللي بغا يوحل في السكنه، كاين اللي بغا يوحل في هذيك شهادة السكنة ما يلقاهاش. يكونوا كاع دراري مثلا زوفريه يدخل يسكن معاهم ولا شي حاجه، ولكن هذيك الورقة خصها تكون قانونية بان الدار كافيه لهذا الشخص هذا وكل شيء، يعني الامور تكون مريقله. المهم كيقولوا راه كتباع ب 500 اورو، كاين اللي كيدير هادشي، كنسمع اليوتيوبرات كيقولوها. المهم انا ما عندي علم بهادشي هذا، غير كنقول كنسمع اليوتيوبرات كيقولوا راه 500 اورو باش كتباع هذيك شهادة السكنة وهذاك الشيء. المهم اذا هذه هي النقطة الضروريه، يعني هنا هي الوراق، هذه النقطة هي الوراق. كنهضر هنا على الناس اللي هذا. المهم تقريبا كلشي بحال بحال، كلشي غيجيهم هاد المسالة هذه. باش تدفع ورقاتك ويكون كلشي مريقل وتكون هاني. الا ما كان هادشي راه عرف القضية حامضه. الحاجة اخرى، كاين اللي فعلا جاي مثلا غادي يخدم وغادي هذا، يعني هذاك راه مزيان ما عنده مشكل. اللي يعني القضية ما فيها خدمه، المهم فيها شي تخلويض ولا فيها شي حاجة، راه خصو بعدا وبحال مثلا اللي في شي ميادين بحال تبنات، هضرنا على تبنات اللي عندك فيها مثلا المجال ديال البني. دابا الناس كلشي تقريبا واحد 40% ما كيبغوش يخدموا شي واحد دابا، واخا كيكون خاصو الخدام، ولكن دابا ما يخدموش، لان كيقول لك دابا بارد الحال ما غادي يخدم والو، غادي غيبقى مسمو ويحسب عليا انا في الضرائب بلا تحتاج شهر 4. كيبقاو دابا الناس غير كيديبانيو في شي بريكولات وفي شي هذا، حتى كتسخن القضية شوية عاد كيلونسيو مزيان. وحتى بعض المهندسين كيقول للشركة لا بلاتي ما تبدا، بلاتي راه كاينه درجه الحرارة قل من 5 درجات، الخدمة ماشي هي هذيك، يعني بلاتي. او لا مول الدار الا كان عارف راه ما يخليش شي واحد يضرب ليه شي، يحط ليه شي بريكه ولا شي حاجة في هذا الوقت هادي، لان كتنزل درجه الحرارة تحت من الصفر ما كيوليش داكشي مزيان. اذا غير كان الفيديو طق كنلقاه وصلت 7 دقائق، كنطول ما كنعرفش نزرب اخوتي، سمحوا لي. المهم الخدمة كما قلت لكم في تبنيت كتكون القضية شوية هكا، يعني اللي هو بغى يديباني لا يبقى يتسنى دابا تبنيت واخا غير سيمانه واخا غير 10 ايام، يمشي للفلاحه. الفلاحة دابا راه كاين الزبير ديال الزيتون ديال العناب هذا، يعني خاصهم اليد العاملة، انا قلت الله اكبر، يعني تخدموا. يجيب كوبيرات. المسالة الاخرى يعني قلت لكم ديال الخدمة، بنادم يديباني بعدا يلقى باش يتحرك، لان الوقت صعيبة هنا، نكونوا واقعيين، الوقت صعيبة. كتجي هنا لاوروبا كاين كما قلنا اللي كيلقى شي واحد اللي كيوقف معاه وكيجري معاه وهذا، وكاين اللي مسكين كيطيح هنايا، كيلقى دوك عندها شوية يجيب حتى هما، الله يكون في العوان. اذا خاصو يكون مصروف، مصروف شكون اللي غيقوم بهذا المصروف؟ غير اما هذاك اللي بغى يجي، واخا عرفنا الانسان ما كيجي حتى كيكون مطحطح وخسر فلوسو في داك طلع هو TLS-Contact وداك الشيء، يعني كيبقى جايبو يصفر و6 شهور وهما معطلينهم تمايا 5 شهور، يعني طلع هو يتسناو في هذا ما خدمو ما ردمو، يعني الا كاع جامع شي شوية كيمشي ليه، الا دور معاه شي واحد شي حاجة واش بغى ياكل منه بغى يشرب منه بغى يبقى يطلع يهود، يعني القضية زاوية. يعني الناس اللي هنايا خاصهم يعرفوا هذه القضية، خاصهم يتضامنوا مع هاد الناس اللي غادي يجيو او اللي جاو. والوقت راه دايزه دايزه، قال لك الدين معاملة، هذا الدين ومعامله، يعني خوك ولا صاحبك ولا انا كنجي داك السيد ما نعرفو ما حتى شي حاجة، حتى قالوا لي راه كيتسناك واحد السيد في الجردة من الصباح، جيت انا من الخدمة العشية، هادشي كنعاود لكم شي 15 عام هادي ولا 17 عام قبل ما نجيب ولادي. قلت لهم النعت ديالو، قال لك واحد الدري بان شرح ابيض هادي، عرفت انا شكون، ما دار لي حتى التليفون ما هو حتى حاجة. مشيت نشوف الجردة نشوف السيد ما عمري شفتو ما عرفتوش، إيه شكون نتايا انا ما عرفتكش. هو جبد ليا واحد الورقة، جبد ليا الورقة عطاها ليا، فات هكا شفتها قلت لها هي هاد الورقة هادي انا عطيها لواحد السيد. اكير كانت هرست لي الدجاجه، الطوموبيل هرسوا لي الدجاجة في المغرب، ومشيت صوبتها وبقيت نهضر مع داك السيد، وقال لي المهم، قال لي راه شي نهار نجي لايطاليا، راني بغيت نجي، نهار تبغي تجي مرحبا بك، هاك ها السميه، ها الكمية ديالي، ها l'adresse، ها كلشي، نهار تجي بس مرحبا بك. اذا هذاك عطاها لهذاك وجا كيقلب عليا نيشان، ما عنده حتى هو مسكين حتى شي حد، ودخلته ولقاني الحانوت، الدار كاين فيها غير انا وواحد، يعني شاد الدار باش نجيب وليداتي. ضايفناه عام ولا شحال حتى نهار بغا يصبحوا يجيو الوليدات، مشاو لبلاصه اخرى. المهم داز الوقت، يعني كتبقى غير المسالة ديال المعامله. واخا كاين اللي كيقول لك لا راه كدير الخير في شي واحد ويردوا لك بالعار، ما يردوا. اللي بغى يدير شي خير ما يديروا على وجه هذاك الشخص او لا وجه ناس اخرين او لا شحال، يديروا في سبيل الله، لان الله اللي غادي يخلصك، اما البشر اللي غيخلصك وراه الا ما ضروك ما غادي يخلصوك. نقولها لكم انا هذه بعدا، راه بغيت ندير انا فيديو على بحال هذا الشيء هذا خاص غير بهاد المعاملة وهاد الخلاص ديال الناس وهاد الشيء هذا. اللي بغى يدير شي حاجة يديرها في سبيل الله، لان الله غيخلصك، وكون على يقين بانك غتخلص. راه كاين فين بعض المرات والله الا كتوقع شي معجزه كتكون انت كيفاش انا حتى تنجيت منها، ملي كتجي كترجع كتلقى شي خير درتيه، شي معاملة درتيها مع شي واحد، يعني هذاك الشيء هو اللي واجه لك هذاك اسمو اللي كنتي بغيتي توقع فيه. كاين فين بنادم طق كتضربك السيارة ولا كتطيح في الخدمة ولا شي حاجة، حتى بحال كتوقع معجزه. اذا اللي بغى يدير شي حاجة راه ما يخاف، لان راه ما غيتخلص فيها، راه غتخلص فيها، كون على يقين. وغير صدقه، قال لك الصدقة قال لك كتبعد البلاء، غير صدقه تعطي شي واحد شي ماكله، تعطي تدور معاه شي حاجة، خليه تصدعونا، خلي الا وقفتي معاه في الشدة. اذا بغيت الناس يوقفوا مع الناس اللي هنايا، حيت بزاف ديال الناس كيدخلوا كيتكرفسوا بصراحة، وكاين اللي كيمشي كاع الخربات وداك الشيء ولات فيهم، ولا حول ولا قوة الا بالله. اذا قلنا كاينين ناس دابا ثاني في المغرب، يعني خصهم حتى هما يحاولوا ينسقوا مع الناس اللي هنايا، ما يبقى جالس حتى لاخر لحظة، حتى لهادي عاد يجي جاي وغيجي يقول انا لا انا راجل نتلاح فين ما كنت فين هادي، ولا كاين اللي كيقول لك لا داكشي ما كاينش هنا، داكشي ديال نتلاح ولا فين ما انت جاي ب contrat معزز مكرم، جاي كمل العز ديالك وكمل الكرم ديالك وكمل الامور، بحث على باش هذا ماشي لا نجي ونتلاح. كاين فعلا اللي عنده هذيك العقلية، كاين اللي كاع كتلقاه بوريقاتو وكلشي وكتلقاه كيمشي، كاين كيقول لك داكشي باش تستاهل، ما يبغيش يكري، ما يبغيش يدير حتى شي حاجة، يمشي يتلاح في الزبالة. كاين اللي يمشي يتلاح في الزبالة، يعني عنده ويمشي يتلاح في الخربه يسكن فيها، قالك باش يوفر، باش هادي، باش يبين زعما الرجولة ديالك. اش من الرجولة، اش من الناس، هو راه ما عرفناش شحال نعيشوا في هاد الدنيا هادي، واش بقى لينا عام، واش بقات لينا ساعة، واش بقات لينا ساعتين. انت تبقى الجسد امانه عطية لك الله، تبقى تكرفس عليه، تبقى تسمع، راه امانه هذه. ولا ترحموا من في الارض يرحمكم من في السماء، والرحمة باديه فيك انت الاول، بدا بهذا الجسد هو ديالك هو الاول قبل كل شيء. اذا صلات 14 دقيقة والحديث طويل، وتنعاودوا نهضروا في هذه، نكملوا هذا الموضوع هذا. اذا نتمنى تكون شي نقطة توصل للناس مزيانه، حتى نعاود ندير فيديو اخر ان شاء الله. تحية.